المغرب سيخسر بهزيمة ثقيلة. الأرجنتين منتخب قوي وسيفوز بنهائي كأس العالم لأقل من 20 سنة. أنا أرشح المنتخب الأرجنتيني يقدر يفوز بكأس العالم لأن عنده تعداد جد ثري، عنده ثقافة تاع كرة القدم. الفريق الأرجنتيني مثل المنتخب الأرجنتيني، مثل المنتخب البرازيلي. نعرفوا باللي هذه منتخبات دائما ما تصنع الإثارة في الكؤوس العالمية. الأرجنتين عندها حظوظ أكبر يعني للتتويج باللقب، خسروها مع ألمانيا في 90 اللي قلت بسبب الحكم المكسيكي، في 2014 مع المانيا يعني اللي ربحت 7-1. يبقى الحظوظ للارجنتين كبيره. اعتقد toujours تخرج لاعبين، نشوفوا لاعبين toujours كبار يلعبوا في احسن هدايا. نظن باللي بالك راهو يطاكيني في المنتخب الارجنتيني، والمنتخب الارجنتيني نظن كما تكلم محمد منتخب، انا نظن المنتخب اللي عنده جرينطا، اللي يعتمد على الاستحواذ، يعرف كيفاش يمشي الكره ديالو. نظن باللي مش حتكون مباراة سهلة للمنتخبين.